الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الإمام الطحاوي رحمه الله تعالى: لا يفنى ولا يبيد. لم يزل إمام الطحاوي رحمه الله تعالى ببيان عقيدة التوحيد، وبين صفة من صفة الله تبارك وتعالى، أن من صفات الله جل وعلا أنه يدوم إلى الأبد ويبقى، لا يفنى ولا يبيد. فلذا ذكر إمام طحاوي رحمه الله تعالى هنا الكلمتين الفناء والبيد. فحري بنا أن نعلم هل فرق بين هاتين الكلمتين أم نفس الشيء. فالفناء والبيد اثنان متوحد المعنى تقريبا، إلا هناك فرق قليل جدا. أما الفناء يقول انحسار الشيء بنفسه وانعدامه، وأما البيد يقول هلاك شيء بإهلاك شيء آخر. وأن الله تبارك وتعالى منزه عن هذين الصفتين. لكن هنا يورد الإشكال. هذا الإشكال مهم جدا، لا بد لنا أن نعلم هذا الإشكال كذلك، وما هي الجواب لهذا الإشكال. فذكر بعض الناس هذا الإشكال، أن الأشياء الثمانية، يعني العرش والكرسي والجنة والجهنم والعمود الفقري والأرواح واللوح والقلم، ليست أزلية، إلا أنها هذه الأشياء الثمانية أبدية لأنها تدوم. فثبت أن هذه الأشياء الثمانية تشترك بصفة الله تبارك وتعالى في صفة الأبدية. الجواب: الفناء له قسمان: الفناء الإمكاني والفناء العملي. الفناء الإمكاني معنى كون الشيء ممكن الانعدام، وأما الفناء العملي كون الشيء متصف بصفة متفانية. هذه الأشياء الثمانية ممكن الانعدام، يعني إن شاء الله تبارك وتعالى أن ينعدم هذه الأشياء الثمانية فيمكن، ولو لا يفنيها ولا يبيدها ولا يهلكها يبقى، لكن يمكن احتماليا. وأما ذات الله تبارك وتعالى لا يمكن الفناء عمليا كذلك واحتماليا كذلك. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد كذلك: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. وكذلك قال: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فثبت أن صفة البقاء مختصة لله تبارك وتعالى. وأما الآخرون الأشياء الثمانية كذلك وأمور آخر أيضا يمكن أن يفنى ولا يدوم إلى الأبد. نسأل الله تعالى أن يوفقنا فهم العقيدة الصحيحة.